السلام عليكم ورحمة الله. صحباتي وحباباتي العزاز، اليوم توحشتكم وجيت عندكم نقول لكم على خيرات البلاد اللي كتميز بها المغرب. كل حاجة زوينة، واليوم جبت لكم واحد الحاجة من خيرات البلاد، هي فروج بلدي وبلدي نيت وراعي وكيتسارى. انا قوقو اللي غنديروا ليه عملية ذبح والدجاج بطريقة سهلة، بحال اللي ما لقيناش شي واحد اللي يذبح لينا ولا اللي يريشو لينا، ريشو في راسنا في الدار. المهم عمليه الذبح غيقوم بها الزوج ديالي، لان الرجاله هما الدور ديالهم هما الذبيحه، وحنا غنريشوه بطريقه عاديه وزوينه. وغتشوفوا معنا على قناه لينا كوكيتا بطريقه سهله والبسيطه. تاع البوتيزه هي كنقطعوا ليها الجزء الاسفل ديالها، كنحيدوه وكنقطعوها هكا، وكنحصلوا على البوتيزه على هذا الشكل الاتي، وكنوضعوها في السطل حفاظا على نظافه الارض باش ما نضيعوش الدنيا وما نرونوهاش. غنقوموا دابا بعمليه الذبح في مكان خالي بحال السطاح او البالكون او شي حاجه بحال هكا اللي خاليه، وغنديروه في السطل وغنهبطوه للمطبخ، وغنقوموا بعمليه التريش اللي غنكونوا وجدنا ليها حتى هي باش نخدموا الاساسيات ديالها باش نخدموا، بحال الماء ساخن وغانيو فاش نوضعوه. بعد ما وجهناه للقبله ندوز عليه الزوج بالسكينه اللي كتكون ماضيه مزيان، كنديروه في هذيك البوديزه اللي نقصنا منها وكنوضعوه في السطل حتى كيتركب، حتى كيموت على خاطره باش ما نعذبوهش، وداكشي كيبدا يكثر في السطل. وهانتوما السطل كيبدا كيقطر فيه داك الدم بدون توسيخه ولا حتى شي حاجه، حتى الا قطرت شي حاجه قليله راه كنمسحوها وما كنتباسطوش معاها. ودابا ها هو مات على خاطرو وتركل على خاطرو. دابا غنقوموا بالعمليه الثانيه اللي هي التريش، غنهبطوه نديروه المطبخ. بعد ما ذبحنا الفروج كنكون وجدنا ليه الماء طيب وكنكبوه في السطل، ولكن الماء ملي كنبغيو نغطسو فيه الفروج خاصو يكون ماء معتدل، ماء سخون ماء بارد باش يعاوننا على عمليه ازاله الريش. ودابا كبيناه، ها نتوما كتشوفوا البخار ديالو طالع بزاف، وكنكون وجدت غراف تاع الماء باش نبرد به داك الماء، وانا كنشوف وانا كنزيد الماء وكنقيس درجه السخونه واش مزيان ولا ماشي مزيان. صافي هذا هو. دابا غنجبدوه، ها هو الفروج ديالنا جبدناه من ديك البوديزه اللي كنا خشينا فيها باش يكمل في الموت ديالو، وها واش شديناه من الرجيلات. دابا صافي ما عندنا لا خوف منه ولا حتى شي حاجه، وغنغطسوه بداك الماء المعتدل لمده 2 دقائق وحنا مع التحريك. ودابا غنشوفوا دابا ها هو بدا كيعاوننا على الرياش. ودابا نصاوبوا ليه نكملوا ليه الفخار ديالو. ما حدو باقي سخون، حيتاش ما حدو كيكون باقي سخون خاصك تريشيه ديك الساعه باش يعاونك داك السخونه على انك تريش مزيان، بلا ما نمشيو عند مول الدجاج ونشدو السيرفيس ونوقفوا على قبل باش على فريريج. خاص المراه تعلم تقوم بكل شيء في البيت ديالها. بعض الاحيان الزوج كيكون غائب للعمل ولا مسافر، خاصنا حنا نقوموا بالدور ديالنا ونعتمدوا على نفوسنا.
دابا بعد ما ريشناه غنبداو نكملو ليه التنقيه النهائيه ديالو. الا بقات شي ريشه ولا بقات شي حاجه باش نحصلو على. وها هو الفروج ديالنا كمل في الترياش ديالو وحصلنا على فروج بلا اي متاعب ولا اي مشاكل. دابا هذه هي الخدمه النقيه مزيانه، احسن ما نديو عند مول الدجاج وما نعرفوا كيفاش غيغسلو ولا اش من مسائل باش كيدير ليه ولا الماء كيفاش داير. وها هو دابا الحمد لله حنا كملناه في التنقيه، بقى لينا غير نغسلوه نشلوه ونجبدوا ليه المصيرنا ديالو ونقيوه من الداخل وهكذا. دابا نرجع لكم بعد قليل باش نشوفوا الشكل النهائي ديال هاد الفروج البلدي خيرات المغرب. دابا انا رجعت لكم احباباتي وصحاباتي بعد ما غسلنا الفروج وجبد حيدنا ليه داك المصارم ديالو ودوك الاحشاء ديالو اللي لداخل وجبدنا هذاك الكبيدات ديالو وداك القليب. والان ها هو الفروج ديالنا صار جاهز. دابا غنقوموا بعمليه الغسل اللي كيحتاج للماء، بانيو فيه الماء وشويه الحامض وشويه الملحه باش كيتغسل مزيان باش كتحيد ليه داك الزفوره ديالو وكيصير جاهز للاكل والشرفيسه من خيرات بلادي. ومرحبا بكم مع لينا كوكيتا. والان العيالات مرحبا بكم في هذا الشكل النهائي ديال هذا الفروج البلدي اللي الطريقه درناها ليه سهله وبسيطه واي مغربيه او اي حادقه تبارك الله عليها غتقوم بها في الدار وبسهوله وببساطه. ونتمنى انكم يعجبكم هذا الفيديو اللي درنا مع لينا كوكيتا ولقينا لي كومونتير بزاف وانكم نال الاعجاب ديالكم. غنجي المره الجايه مع الفيديو الجاي ان شاء الله مع فيسه بلديه حره تقليديه وعصريه من خيرات بلادي. نتمناو
شاركونا في هذا الفيديو واللايفات، وشكرا. مع علينا كوكيطه، نتمنىكم تشاركوا معنا في القناه ديالنا باش يوصلكم دائما الجديد، وديروا لنا اللايكات وتدعمونا وتضغطوا على زر الجرس باش دائما يوصلكم جديد لينا كوكيطه. وكنشكركم، مع تحياتي والسلام عليكم ورحمه الله، وخليتكم في راحه الله.